يعني محل ما هن بيحطوا مليار دولار نحن بنحط دولار، هالقد الفرق بيننا وبينهم على المستوى المالي. بالتالي لشوي نخفف من هذا الفارق ونقدر فعليا نعمل مستوى من التغيير، نحن بحاجة لفكرة الروحية والالتزام والرساليه والعقيدة. هون برمم شوي، بخفف شوي من وطأة الفرق بيننا وبينهم. هون بنفوت على فكرة الشهادة، هون بتصير فكرة الشهادة بتفرق. هون ببطل 1 زائد 1 2، بصير 1 زائد 1 100,000، لأنه المعادلات اللي لها علاقة بالأبعاد الروحية والوجدانية والنفسية هي مضاعف للعوامل المادية. يعني واحد قوي ماديا مهزوم نفسيا يعني عم يضرب صفر، بيطلع الحاصل صفر. واحد معه 10 بس روحيته 100، نضرب ال100 ب10 بيطلع شيء ثاني. هذا اللي احنا عم نحاول نعمله واللي عملناه واللي اثبت نجاحه. ولهيك جزء كبير من الضغط الغربي والاسرائيلي علينا اذا بتنتبهوا هو على ثقافتنا، على قيمنا، على افكارنا، لانه هي المرتكز الحقيقي اللي احنا ساندين حالنا عليه. بيصير ساعتها صاروخ بركان له معنى، بصير الكورنيت له معنى، وبتصير المسيرة الافتراضية لها معنى. لأنه في كثير غيرنا عندهم سلاح أكثر من هيك، ما عندهم الفاعلية اللي احنا عندنا إياها. بهذا المعنى الشهادة هي معمقة للوعي، محفزة للإرادة، وصانعة لهوية الأمة.